ايش سويت لك؟ ايش سويت لك؟ من عده صاير تختنق، شوف الوه هاي ذاك التعب بكله ما وفيت لك. عليك يا ما غار من تحكي ويا ابوك، ياما ياما وياما ما عديت لك. انت مو كنت من اجيلك بيت تطير من الفرح والذوب اذا ناغيت لك. هسه شو خربان يا اهل خرباك، انت شو موصيني وش وصيت لك؟ هواي متعاف واقول لهم دلالة حسبة الشاقة ورد حنيت لك. دور ظهرك فلا راسم كلام، دور بظهرك فلا راسم كلام، انا اللي بوجهك هل رسميت لك. دور بظهرك فلا راسم كلام، انا اللي بوجهك هل رسميت لك. يوم كان اخيني انت وما اجيك، هم عذر من عندنا اللي وديت لك. هم بكيت وانا يمك ما بكيت، وهم فرحت وانا ما فرحيت لك. قل لي شنو هي وجهك شو ثقيل، وياي تمشي وطحت ما تكيت لك. قل له هم محتاج وانا القصريت، بياهي من هنا انا ما وقفيت لك. انا اللي مسوي قلتهن من زمان، تاعب وباكي وعمر سهريت لك. مقبح ويا الناس وهلي وحتى ويا اخوي، وانت هم تدري قبل قليت لك. جعلي شو تدور وجهك من نفوت، هيك يتجازيني ما حسبيت لك. يلا جا خلي يمشي من هسه القطار، ولا تمر آية حمد غنيت لك.